كم كيا أوريا هايمانة أسلامة يكون كريستيان يكون أنجل بهالسرعتني نبرايا زحق حوحات حق من قصة قال لي خونسي حلنا وحقي سبعة مساخك نورو مقبار حقني نايو نقدنا سلام نا يوتيوب channel تخاتلتي كمل لكم كمي تكونوا زابر مسكن أنا بتعم سلامية بزلكم هو سلام في طريق سنة تعبيت لوطي تطبقوا لأخاتكم ناتمنىكم مسخم زلكم يرد حفتكم يه نيوتيوب channel حدش تزهونكم لذا نايدون ملك سبسكرايب ناقوركم بيت سبيكم مالتي برخاتي أنا خاخل لجزيل أخاتكم تقامكم يخليو كزناقعكم يخلي لولكم فيديو تححيزة ممتع هاي كحمقي مالتيو اسخاتكم كا شير لايك كومنت ناقوركم كم كل جزيكم مبرتتعكم أي فلين حدش تزخونكم كأن قعد احنا متأخم الليلة زي يوتيوب channel ناوركم سبسكرايب ناقوركم بيت السبيكونو مالتي برخاتي سبسكرايب 10,000 سلالو تحكم نون أزي خالبية لمسكنكم بدعمية لفوتيكم سبسكرايب غيركم بيت سوي زخونكم أحواتي كل جزء نتحفوا لي كومنت تقولوا لي متبع كل جزء مبويه كومنت تاعتي وبزي برتي عيسلة تولني عزي خالبية الفوتيكم بالطعمية خاله مسكنكم مالتي لما أنا خاطف إلي قني بالسراح نايعيد سراح تريت منامن طفي أي قني لو ما عنتي متني أخ مالتي كميك أنيكم اللي كميك أنخنا اللي كميل لخن بطعمية نافقكم بطعمية نافقكم كأني مالتي كمي حالف عيد منامن جيفت منامن كمدامات كن هبنا خندو أنا قا صواي ولي 10 قرش طرحية توسخة لافتا دموزيس 10 قرشي وسخة يا مدام هبات النبي ولا حنت توسخ وانا قريلي لو ما عراب كم قدم يخوناي قدم قا 100 قرشي بيانس 150 يوسخنا نيرن لو ممكن 10 قرشي 10 قرش سلاو دموز يوسخ 10 قرش سلاو دموز وسخة سيبات انتي لك انت أمنا دخل أزي أهديها من عندي كأوجن راتب خايلة توهي 10 قرشي مالتي برا ين كأ عدمة أجات عنا نبرة ورمضان سلالة توسخنا 100 دقيقة خلت 100 دقيقة بقت حلف لنا نجري بلنا تجدفوا تجري ولي تهابنا له يو صبوا يلا أنا حاجة زي ولا وقعتنا مالتي بزخنا رمضان توديو عيد لحليفنا أجزاء المسكن مجمرة بطعمينا تهكينا نيرو نزخايا ومحلافو يوجي خنا نجر محلافو يوجي تعجز تجرك حليفات لنا مالتي برخات لا لما عند مدبنا لخون كا زنايلو مؤنن أو تشوتا تايل مسألة أو تشوتا يتأي خوينو زسوسي أو تيك توك ترى أخص بقى أو يبل سنساتنا ناخذ سنساتنا نبالع ما تشمز هزونا أجندة يسئن لصرف سبي يسئن لوك السبي يسئن صبوا نجرت رحنا لين رئيت صبوا لحقوس نجار صبوا لدس نجاراتنا لين ربي لوك السبي يسئن أجندة يسئن لو ما أنا تيك توك اليوم بلعسي تأي خوين السن بزعبك ورا حفتنا عن إشتري نجار كزاربية متسيلو ما أنت مالتيو لو ما أنا سي تأي زخلو تشوتا تأي خوين السن تيك توك سي سنساتو لبالع لتسا تأينا خويننا سنساتنا خامالت نحنا تجارسي تأينا نخون لنا عد ترى أخا بعدنا سلام يلي أو سوشيال ميديا ترى أخا سوشيال ميديا السنساتنا ينا نبالع تاينا جن كوينا عن الجرم النجر للو علنا كو سبورتين الجوابري بيانس للو على تناسي كن الدقاقة في سين خالي أموت خالي تسألينا منامن إلا نحاس وسوداسي وكاول لعدا أتاي دوم جورنا أو لعدا أتاي لو ديما بقى توم قانت توم كالعوت تسألاتنا إلا نحاسوم نتجفنا نوعل إحنا بعلنا لنا تجفنا نوعل زيد أمو محقوس تسألين خون لنا يمالديو إنا تسألاتنا إلا نحاسوم سوات أكو شفنا السنساتنا ممكن نتشافاجف زاقوا رأي حفتناسي وما عرخن دزي استأيا جيراتنا أتم سوات أنا بطعمي جريمني زاقوا رأي حفتناسي ما عرخن دزي استأيا تفئة ما عرخن دزي استأيا جيرا تأيا جيراتنا تاقوا رأي حفتنا دي كونتي ما عرخن دزي داو لغشتة تصاريفة زي أباندايا زي أتاي تزاريفة تولواني رخن حادة سو كجاجي خلي ما نينيو سو كبعلي جميرو سوشيال ميديا تتكامل خونزة كجاجي خلي جن زي تجاجي خلقة استخاخلي خاطر لك بصحف يكون فيديو صريح خايخون ناتو سبب نسو جيجا أو سوشيال ميديا خطوة خلقة كتوكس نوريو كترجفون نوريو سبب كنا أكون لوليو سبب كأو مكون لوليو أنا ذا فيديو زي أخسر خلقه يوردانس زي الكي انت زارو كيا جيجا علاتا نحر رأي النسب
أنا ندحر أجيجاي أمينة يكرت خاتتي جيجا تلا أمينة خات صدق كبلي ما حدا تتك عن السوشيال ميديا الخونسة كالصححات قدني فيديو اللي صرح له سوون كالصححات يخلي مالتي خوني تتقامي السوشيال ميديا ون أي صححات يكتبوا تخلي كالصححات كل جين كتقاوموا نور كوينو جن معرخن جزي كل سبتسي وهو خبل وحافتنا دي كونتي معرخن دوزين دهلا معرخن دوزين تصرفا سلامتاينا مخاسي ابار جراوند اتيخا وحدار النبر هيوتا او ولا دامنا من ولدا بصيخا سكاو كندو طليقكا صرفتات سكاو كندو طليقكا داون مغبار تايمصو توم كالت غراوتنا حشو ناي بحق خزاروت خوينا مالت توم كراوت غراوتنا توم محاري خونا توم ኤርትራውያን نرى ساتم الحشيوم ኤርትራውያን هو اللي تصرفا سوات الواده هو اللوا ግን كلهم كم زيرهم لحد سو اي تشفشفون نحن يخلي تقاقي نجرات كله يخلي ولا قشت التزاروت كل نجر سميعيه الساقن سحتت الى الحاسوت نجر تزاري ولا عندهم انا خابزنقن كابزنقن على السوشيال ميديا غورايه هي رأيت تسنفنا ناي منكستات تزاريوا السيد تزارب سالمه سلات تزارب لا اسخاتكم كات تدقفوم تراخونكم زي ندقفوم هنا بزي ግን تقاقي خلخ غورايه لكم صحيفكم ديكم ويكا فيديو سريحهم تعروا ولا السوشيال ميديا تتقامت تكون كلها مالتي كابا خالي حش يكون كابا خالي يحش يورا زيلك مولو صحت الصريحه يكون انت معرفن دوزي ጫውጫው ለሰብ እና حادثه كغاغ خلو جيغو قسبيلنا خنردو خنصحفلو ወይ کا فيديو خنصرحل نبر معرفن دوزي اب هيوتو اتينا معرفن دوزي سي اولادو اب هيوتو اتينا اولدو اب صدرو افاميلو اب صدرو اتينا سي حما انصبقو نسي تلين صحف لا هيوتكم بعبا الفلطه نسي كم زيلكا فيديو سلل سرحخا سوشيال ميديا سلل وصخاسي سيفتك مالت يخوني انا بزي هذه فيديو سلل سرحخو غصيكم تفلطون نبر غصين حبرين يكم تفلطون نبر وشطاي هيوتاي باك جراوندك تفلطو وي تخوليوا سلازي حدا بسوشيال ميديا الفلطن سر اولادكا لنبركا هيوت حلف هيوتكا اتيو حماقي صبقي كزاربكا خزلفكا خصرفكا منامنسي صبق يخوني مالتي بتلي ابانا بتغارو كمزي لولا ነገር በጣም التغان ነገር እና مالتي حاده ሰብ لينفلط اوشطو طليقنا واعتينا سلمتاينا لمقنا يريو قنيه تقوريص شير لغبر لنبره لايف منامن يريو نيريه تمرعيه نشتن كله تمرعيه اسكا 30 عد مخن دمو خمات كن كصنح خوينا الى الملسه تقال تنصرف اسواتيا خالوت كن كا كم زيلاتنا يلكن شيرنا بالكن تصرفا بكومنتات بصح صرفتات يرنير مالتي انا حواتي معري نسا سمعيت اتيا لتزاربا لتنصرفا اسوات ملتي هيباتن كتكون تخليها سلازي حادثه على هيوتو على حدارو على فاميلو اتينا بزح ما نغرات كنصرف خلنا سب كويو بدني خسمع تسمعوا خا فيديو صريحه خا تقابيلكن صريفاتنا يلكن كا كمزي سلمتاي تبيل كمزي بدع سلمتاي تزارب تبلاني يرخن مالتي انا غوريا بتخكل مالتي كاب قدم جميره خمعه لدنقو خم الفوتين دوم يبلي سلمتاي اقوام حديو ازرار با كونفيدنس لوا كل غزي بنصانت يا تناغر رايتو غدل اندحر حاليو ناي مرحت خات تزارب بوليتيكا منامن كمزي ولت خمزي تزاربت يله كمصو ايدلو سلمتاي انا ابوليتيكا تزاريبا ايفلط فلطاتنا بوليتيكا يبلي كفلطونا يدلي افت بوليتيكا لبحال عنكل الكلون ايدلي مالتي بتعم لصلو تراحاليو اوز بوليتيكا خوللل نبالي انا ايفلط سلا بوليتيكا خفلط كمان ايدلي سلنايت بوليتيكا تزاروتو سلنا يقشتي فيديوتاتكو الله ግን ከምጾ አይደለኹ ትምልስ ለሃወተውን አሎ ከምጾ አይደለኹ አነ አነ ግን ከም ተጠቃሚት ሶሻል ሚዲያ ግን ሓደ ሰብ አነ ይኹን ማተይ ክጋገ ግድን እዩ ንሰርሕ ሰብ ይጋገዩ ኣብ ሶሻል ሚዲያ ወፂኡ ቪዲዮ ልሰርሕ ሰብ ስሕተትሲ صحات يخلي مسيلو نص خزارك صحات يخلي السون الساعة حق الولد يا تزاربا بكونفيدنس يا تزاربا نساب بكونفيدنس بعرس امنت انا التزارب هو انا حتى تولي لا يا تزاربا مالتي ان حدث لما صار خزارب كله جيجا خون يخلي جيجا رديت حيزخ مصي خليه هزي جنت جيجاسي تجيجاس كم يغيرنا نحن نردو لنا كلاتنا نانياو نياو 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 نحن ولعني ان كلاتنا نياو نياو نابلنا نتقابل نحن منجتنينا ولا سكن نردو لنا حدا سوك اخذ تصرفو خلخا زلفو خلخا او ولاده اتيخا حدار اتيخا معرخ ندو تصرفو خلخا يسمعوا سوكو يا سمعوا
قدن يخصمعيو لأتاتن لهاوت تملسخان دقنا أنا تقورصخ عشير يقبر له مالتي سلازي سي أو كم زينا جرس قطل بلنا نكون نينا بتلي أو تيك توك دك نسحواتي الله ينو قلنا له قلك بزحات لتصرف هاي الريو بزحات مالتي بتلي وكمين هزت شود يا قرية كاب عفار تولدتي لكم يا ما عفار سودي يكوني أنا قرب نبلاني حدا جيزة عفار يلوا حدا جيزة قلي يلوا عفار تكون عفار كو سواتيو صدت لول سواتيو صدت لول تقارتو عفار يلويدم نا عفار تولدت اللواسي نا بتولدات تأيو الصحة سيجمر مريض أخت ولا يتخلي حدا سن مريض أخت ولا يخلي حواتي معري الناس يصير الكل تتقامي سوشيال ميديا سي أب هيوتو أتيخا أب حدارو أب تولد أتيخا سي لي من نقر سبي يخصم معي خلي أنا اللي تتقمت يوتيوب شانل كعب زقات أما خمزي نقر داون كمسكا خمد خل كنرد يجيبنا أنا يخون ماتي كمزي عين داون مقبر كمسكا يخلي جن كأ بقى شلل الكحت حرفوني عندهم مل صوت بيه بالله خيب حالتي أنا أو كمزي نقر أب هيوتي أتيود للزهرة سمن حد أهلي نتسوي سوسي مل سوسي كهو أي بالله تعالى ملستي هاكا صت بقى ملستي هاكا سي سوس صبعي حالتي أنا مالتي النحواتي معري كلهم ذا فيديو زي أتر لهم سوات كم زي عينة داون كم زي عينة نجر لحادث تأكيوكا متشفتشاف صبعي خوني حما أنا قرأت أي تصحفوا بينسلوا على بوش تمردا تلي خوين خا فيديو سريحة كم زي خمزلت نجر كي أي توحات أصلنا من بعد لبلت أي بحالتي أنا لو ما عند فيديونا زي أتمسني رابو خاتي بتعمية الفوتيكم بتعمية لخبركم حدش تسخنكم سبسكرايب ناقوركم ቤተሰበይኩ ሰንሳትናሲ ክንሳነ ይግበአና ጌጋ ከገብር ከለ ሓደ ሰውካ ጌጎ እምርድ አንበር ካጽርፍሲ ምንም ልግነ ነገር የለይ ስለዚህ ካብ መጽራፍ ምርዳ ይጽቦ በሐሊትያ ባይ ባይ